أوقات بتحسي لما بتجي بتتفرجي من بعد إنه قد تبدو المشكلة مو في الحاكم، في الشعب، لأنه لما بيكون نفس الناس. بشار أكابر وفهمان وعين الله حوله وحواليه، المشكلة بالشعب. شعب مريض نفسيا يعني، شعب بيحب ينقصف، شعب بيحب ينحبس، بيحب يتعذب بالمعتقلات، بيحب ينسرق، بيحب ينقمع، وبالآخر بيعلق صورة الكلب اللي عم يمارس كل هالشي. الشعب بيحب المازوخية. في ملايين ضد وفي ملايين مع. ايه، في ملايين بيحبوا المازوخية وملايين ضد المازوخية. المهم انت بتدافعي عن شو؟ انت بتدافعي عن سيادة بلد، سيادة بلد بتكمن برئيس، بجيش، بعلم، هي المحرمات الثلاث. أهم شيء الساقط يكون مرتاح، والجيش يكون عم يشبح، والإعلام. أما الشعب فليذهب إلى الجحيم، الوطن ليذهب إلى الجحيم، الحياة، الحرية، الاستقرار، العيش الكريم إلى الجحيم. شو بدنا فيهم؟ بدنا المحرمات بس.